الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 30 أكتوبر، لدينا الكثير من التطورات على عدة صعد. أتمنى عليكم متابعة الفيديو حتى النهاية، وأتمنى من حضراتكم الانضمام إلى القناة. سنبدأ بداية بالضربات الروسية على أوديسا التي استهدفت أوديسا صباحا. كما نرى في المنطقة هنا جنب المطار، قرب المطار، تم استهداف عدة أماكن بأربعة صواريخ نجحت بالوصول إلى أهدافها. كذلك الأمر كان هناك ضربات باتجاه مطار ستارو كوستانتينوف في المنطقة هنا. طالت المطار ولكن لم يعرف بعد حتى هذه اللحظة ما نتيجة هذه الضربات. أيضا كان هناك ضربات للقوات الأوكرانية، حيث حاولت القوات الأوكرانية الهجوم باتجاه شبه جزيرة القرم ومهاجمة ميناء سيفاستوبول بقاربين بهذا الاتجاه. تم تدمير أحدهما وعاد الآخر أدراجه إلى منطقة أوديسا. طبعا أحبائي كما تشاهدون بالأمس كان هناك محاولات باستهداف جزيرة قرم ب 36 درون، واليوم هناك محاولات بالزوارق. يبدو أن العمليات عادت إلى المنطقة هنا إلى استهداف شو جزيرة القرم، وبالتالي قد تكون مؤشر جديد بزيادة الضغط على القوات الروسية، فيما القوات الأوكرانية البرية تحاول التقدم باتجاه خيرسون في المنطقة هنا. كان هناك محاولات أوكرانية لاستهداف انتشار القوات الروسية على كامل هذه الضفة، كما يتم تسميته لتطهيرها، لتعمد القوات الأوكرانية لاحقا إلى الانتقال إلى أولابريستان وإلى كارداشينكا. طبعا الأمر لم يكتفي الأوكران بهذه المحاولات، كان هناك محاولات واسعة النطاق باتجاه كرينكي من قبل القوات المسلحة الأوكرانية للتوغل أكثر باتجاه كرينكي وباتجاه العمق، يعني بثلاثة اتجاهات. ولكن القوات البرية الروسية التي تكلمت عنها وتحدثت أنه تم استدعاء العديد من التشكيلات العسكرية الروسية كانت تطوق هذه المجموعة الأوكرانية، ما لم يسمح لها بالتوسع. ولكن المعارك عنيفة، المعارك صعبة. القوات الأوكرانية تعمد إلى استهداف القوات الروسية انطلاقا من مواقعها في إيفانيفكا وفي المنطقة هنا. تحاول القوات الأوكرانية عبر هذه المناطق إرسال دائما مجموعات إلى كرينكي ولاحقا لمهاجمة القوات الروسية، وبالتالي هناك مهمة صعبة على القوات الروسية للحفاظ على الوضع كما هو عليه لإعادته لاحقا إلى طبيعته. ولكن القوات الأوكرانية تواصل ضغطها، تواصل عمليات إرسال الجنود وإقامة جسور عائمة لإرسال المزيد من القوات إلى كرينكي. طبعا الضربات مستمرة بالدرونات، بسلاح الجو، طيران حربي، ولكن الوضع هو كما هو عليه. أما في اتجاه نوفا كاخوفكا فالضربات الروسية أيضا مستمرة باتجاه بيريسلاف وكوستاسكي. تحاول القوات الروسية بأقصى جهدها لمنع تطور الأمر كما يحصل في كرينكي، لمنع محاولات إنزال باتجاه نوفا كاخوفكا من قبل القوات الأوكرانية. تتكل القوات الروسية على خط دفاعي في الجزيرة هنا، إضافة إلى بعض الخطوط الدفاعية في هذه النقاط. إذا أحبائي هذا هو الوضع في اتجاه خيرسون. كان هناك محاولة أيضا من قبل القوات الأوكرانية التقدم عبر جسر أنتونوفسكي باتجاه أوريشكي، ولكنها باءت بالفشل. أما باتجاه زابوروجي وهو أمر لافت ما يحصل به حاليا، تحاول القوات المسلحة الأوكرانية الهجوم بشكل عنيف باتجاه نوفو بروكوبيفكا أي جنوبي روبوتيني وباتجاه غربي روبوتيني. ضغط كبير تحاول القيام به القوات المسلحة الأوكرانية في هذا الاتجاه وفي هذا الاتجاه. خسائر كبيرة تعرضت لها القوات المسلحة الأوكرانية أمام الدفاعات الروسية. غير معلوم ما هو الهدف الحقيقي وراء هذه الهجمات من بعد غياب طويل عن مسرح العمليات هذا. إضافة كما أشرنا سابقا أن القوات المسلحة الأوكرانية سحبت العديد من قواتها من المنطقة هنا، تحديدا اللواء 47 واللواء الأول، ونقلتهم إلى جبهة أفدييفكا، إضافة إلى مجموعة درونات فلاينج سكول. وبالتالي هذا مؤشر مهم حول ما قد يكون هناك في الخفاء في عقل القوات المسلحة الأوكرانية. علينا الانتظار ليكشف الوقت ذلك. أما بخصوص فيربوفي وكوباني فالأمور هادئة. يبدو قد تعمد القوات المسلحة الأوكرانية للضغط بهذا الاتجاه، إضافة لاتجاه كوباني ونستريانكا، لتحاول تطويق القوات المسلحة الروسية الالتفاف على الخط الدفاعي الروسي في كوباني في المنطقة هنا والضغط باتجاهين. ربما يبقى مجرد احتمال لا أكثر، لا أريد التوقع.
أما في اتجاه محور دونيتسك فالمعارك مستمرة باتجاه نوفو مخايليفكا، كما سبق وأشرت بالأمس أن القوات الروسية تتقدم في هذه المنطقة باتجاه نوفو مخايليفكا. المعارك مستمرة، ضغط كبير تمارسه القوات الروسية في المنطقة هنا، ولكنها حتى لحظة لم تستطع السيطرة تثبيت سيطرتها في هذه المنطقة لتنتقل لاحقا إلى القتال باتجاه نوفو مخايليفكا البلدة نفسها. أما من الجهة الشمالية فمعارك عمليات إزالة الألغام تستمر باتجاه عند القوات الروسية في المنطقة هنا، تحاول إزالة الألغام للتوجه باتجاه نوفو مخايليفكا، ولكنها تواجه مقاومة شرسة من قبل القوات المسلحة الأوكرانية ما يؤخر عملية تقدمها. أما في مارينكا فكما وأشرت سابقا أن القوات الروسية تسعى للسيطرة على كامل هذه المنطقة للضغط باتجاه كراسنوريفكا بشكل آمن كي تمنع أي هجوم أوكراني باتجاه الأجنحة. إضافة لذلك تحاول القوات الروسية إذن توسيع سيطرتها في هذه الاتجاهات. عدلت خريطة السيطرة، يعني كنا معهم بالأمس قرب المنجم هنا تم توسيع السيطرة الروسية بهذا الاتجاه، كانت المساحة أقل سابقا هكذا تقريبا. عدلت خريطة السيطرة بعد عمليات على التثبيت للقوات المسلحة الروسية باتجاه كراسنوريفكا. أما في اتجاه أفدييفكا فكانت هناك معارك شرسة جدا بمحيط التيريكون. هاجمت القوات المسلحة الأوكرانية بقوات كبيرة جدا التيريكون، أي هذا من جبل النفايات، سعت لاستعادة السيطرة عليه. كان هناك خسائر كبيرة بصفوف القوات المسلحة الأوكرانية. أيضا قامت القوات الروسية بهجمات مضادة بعد إفشال هذه الهجمات الأوكرانية. حاولت القوات المسلحة الروسية توسيع سيطرتها حتى هذا النطاق، ولكنها لم تنجح حتى الآن. ننتظر حتى المساء إما هل ستقوم القوات المسلحة الأوكرانية بإعادة الهجمات في المنطقة هنا، أم ستكتفي القوات الروسية هي فقط بالهجوم وإعادة السيطرة على هذه المنطقة. أما من الجهة الجنوبية لم يتم التأكد بعد، كما أشرت سابقا بفيديو المساء حول سيطرة القوات الروسية على كامل هذه المنطقة. ننتظر مزيد من التأكيدات والتفاصيل. لا يمكنني تعديل الخريطة من أكون متأكدا. إضافة لذلك تستمر العمليات العسكرية الروسية بهذا الاتجاه قرب المحجر هنا باتجاه السيطرة الأوكرانية. أيضا كان هناك بعض المحاولات تقدم للقوات الروسية باتجاه سجفيرني من هذه الناحية، ولكنها لم تحرز أي نجاح. أيضا هناك ما زالت محاولات مستمرة للتقدم باتجاه تونيكني، أيضا لم تحرز أي نجاح. إذن العمليات مستمرة باتجاه بيرفومايسكي وباتجاه كراسنوريفكا. معارك صعبة تخوضها القوات المسلحة الروسية والقوات المسلحة الأوكرانية. الطرفين يستنزفان في هذه المنطقة، ولكنه أمر متوقع. معركة أفدييفكا طال انتظارها وهي بدأت منذ أسبوع تقريبا. أما في جبهة بخموت فتقدمت القوات المسلحة الأوكرانية، ولكنها لم تستطع تثبيت جنوبي أندريفكا عند هذه النقطة، فبقيت هذه المنطقة رمادية اللون، أي لا تخضع لسيطرة أحد. تستخدمها القوات الأوكرانية لمهاجمة مواقع القوات الروسية في مواقع انتشارهم. أما في جهة تكتشيفكا فأيضا المعارك مستمرة دون أي تغيير بخارطة السيطرة. الأمر اللافت أحبائي كان هو في جبهة كوبيانسك، حيث سيطرت القوات المسلحة الأوكرانية على جزء كبير من سينكيفكا ومحيط سينكيفكا، فيما بقي الجزء الشمالي من سينكيفكا ومحيطها ضمن المنطقة الرمادية. تضغط القوات المسلحة الأوكرانية بشكل كبير في هذه المنطقة بعد منتصف الأمس، هاجم بشكل كبير، عززت مواقعها، عززت صفوفها، فقمت بتعديل خريطة السيطرة على المنطقة. أحبائي، أريد التذكير بأمر هام وهو ما أورده وزير الدفاع الألماني، أنه يجب أن يكون هناك دوما في أذهانهم أن الحرب قد يكون هناك تهديد بحرب في أوروبا، وبالتالي على الجيش الألماني والشعب الألماني أن يكونا مستعدين دوما والعمل على تطوير الجيش. أي جديد سأوافقكم به. أتمنى من حضراتكم متابعة القناة، دعوة أصدقائكم للانضمام إلى القناة، ولا تنسوا الدعم المادي للقناة. القناة مستمرة بدعمكم ماديا. التفاصيل موجودة في الوصف في الفيديو. بإمكانكم السؤال بالتعليقات حول طريقة الدعم. حتى ذاك الحين أنا أتابع، سأنشر أي جديد. كل ما عليكم فعله هو متابعتي، وأيضا أطلب وأشكركم على وقتكم، محبتكم وثقتكم ودعمكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.